يلا بينا هنعمل كبسه، عشان انا اخر مره اكلت فيها كبسه من 3 سنين. وطبعا ده ستار اوف ذا شو النهارده المحشي. نرجع بقى للكبسه. انا النهارده هعمل الكبسه بتو ريسيبيز مختلفين، عشان هريزي بياكلها بطريقه مختلفه، وعايزاكم بقى انتوا تقولوا لنا مين فينا اللي بياكلها صح. انا باكلها بلحمه عاديه، هو بياكلها بلحمه ضاني، وكمان بيحط فيها كيوبز بطاطس وجزر. معلقه سمنه دي احنا متفقين عليها. حطينا البصل والتوابل، نسيت اصور لكم بس حطينا صلصه كمان. مبسوط. خلصنا الكبسه، نرجع بقى نعمل المحشي. بحط معلقه سمنه ومعلقتين صلصه. يا جماعه انا بجد اكتر كائن عشوائي وانا بطبخ بطريقه مش طبيعيه. انا بالنسبه لي المحشي لو مش حراق جدا يبقى مش محشي. بحط بقى ميه سخنه واقلب كل حاجه، وكده المحشي خلص. انا بحب الصلصه كتير، فكده بالنسبه لي بيرفكت. ده شكل الكبسه بتاعتي لما خلصت، ودي كبسه هريزه. وبصراحه الاتنين في الاخر كان طعمهم حلو قوي.